مع انتشار فيروس كورونا اتسعت رقعة الأخبار الكاذبة والمضللة على منصات التواصل الاجتماعي بطريقة لافتة، الأمر الذي سبب هلعا وارباكا كبيرا في مجتمعنا. المواطن في عصرنا بات يعتمد على منصات التواصل الاجتماعي كمصدر رئيس لتلقي الأخبار، ما يضع مسؤولية كبيرة على كل ما ينشر حول الوباء لمنع انتشار الإشاعات. ستناقش هذه الجلسة الافتراضية من منتدى فلسطين للنشاط الرقمي 2020 مجموعة من المحاور أهمها التعريف بالأخبار الكاذبة وما سبب انتشارها بسرعة بين المواطنين، وآليات التحقق من هذه الأخبار، ودور مستخدمي منصات التواصل الاجتماعي عند اكتشاف أخبار كاذبة أو مضللة. قبل أكثر من 7 أشهر بلشنا في حملة المركز العربي لتطوير الإعلام الاجتماعي بالتحضير لفعاليات منتدى فلسطين الرابع للنشاط الرقمي، اللي بشكل منصة فلسطينية وعربية شاملة نطرح من خلالها تحديات حقوقنا الرقمية بفلسطين وأبرز الانتهاكات الرقمية اللي بتعرض لها الفلسطينيين من قبل الاحتلال الإسرائيلي، الرقابة المحلية والشركات العالمية أيضاً. بسبب الظروف العالمية المتغيرة وانتشار فيروس كورونا وقفنا كثير وفكرنا كيف ممكن نتابع فعاليات مؤتمرنا في ظل الظروف المحيطة. وصلنا لفكرة من صلب عملنا، وهي أنه نسخر التكنولوجيا والأدوات الرقمية لصالح مشاركة الخبرات وفتح الفرص لنقل التجارب. وبهيك تم تغيير ترتيبات المنتدى بالكامل ليكون منتدى رقمي لنسمع صوتنا لدائرة أوسع ونتحدى الحواجز الموجودة على أرض الواقع وفي العالم الحقيقي، ونشارك قصصنا الرقمية، تحدياتنا ومخاوفنا على مدار 3 أيام مع خبراء ومختصين وفنيين رح يتواجدوا رقميا خلال فعاليات المنتدى. ببداية كلمة الافتتاح من الضروري أذكركم وأعرف بعضكم على هدف عمل المنتدى. هدفنا الأساس من خلال تنظيم وتطوير المنتدى سنة بعد سنة هو العمل على حماية الحقوق الرقمية الفلسطينية من خلال توفير منصة لمناقشة مختلف التحديات اللي بيواجهها المجتمع المدني الفلسطيني والناشطين الرقميين العاملين على القضية الفلسطينية بطريقة إيجابية وبناءة في جميع أنحاء العالم. كمان بهمنا توفير مساحة لتبادل التجارب والخبرات المختلفة بهدف تطوير نشاط وسائل الإعلام الاجتماعي داخل فلسطين وخارجها، ومواجهة التهديدات الجدية اللي بيواجهها الناشطين في مجال العمل الرقمي محلياً، والتعاون لإيجاد حلول من خلال ربط عمل المنظمات والحركات الشعبية المحلية مع نظيراتها الدولية. بيشمل المنتدى خلال هالدورة 6 جلسات رقمية رح تكون اليوم وبكرة بشكل مباشر على صفحة حملة بفيسبوك وعلى موقع المنتدى اللي عم بتشوفوه أمامكم على الشاشة، بالإضافة إلى 3 محاضرات رقمية بإمكانكم المشاركة فيها خلال يومنا الثالث. يتناول اليوم الأول من المنتدى 3 جلسات رقمية تحضروها وبتشاركوا فيها أونلاين، رح يتم بثها من رام الله. خلال هالجلسات رح يتم مناقشة موضوع محاربة الأخبار الكاذبة في زمن كورونا، ورح يتمحور الحديث حول كل موضوع التضليل الإعلامي من منظور عالمي، ومناقشة موضوع تأثير الأخبار الكاذبة على انتشار الأخبار عموماً. بطبيعة الحال رح نعرض ونناقش آليات التحقق من الأخبار الكاذبة والمضللة، وهذا كله بالجلسة الأولى من أصل 3. الجلسة الثانية رح تتخلل نقاش شامل حول انتهاكات الحقوق الرقمية الفلسطينية لتسليط الضوء على انتهاكات حقوق الإنسان الرقمية بفلسطين من قبل السلطات المحلية، ومناقشة أهم الاستراتيجيات الإسرائيلية والتكتيكات المستخدمة للتضييق على الحقوق الرقمية للفلسطينيين والتمييز الرقمي ضد الفلسطيني من قبل الشركات التكنولوجية العالمية. أما الجلسة الثالثة رح تستعرض تحديات وفرص التجارة الرقمية بفلسطين، وفيها رح نتعرف أكثر عن الرقمنة وتأثيرها على سوق العمل الفلسطيني والعالمي، وعن تواطؤ المنصات المالية العالمية مع الاحتلال الإسرائيلي والتحديات اللي بيواجهها الاقتصاد الرقمي بفلسطين. يوم المنتدى الثاني رح يضم 3 جلسات أخرى تبث من حيفا وغزة. الجلسة في حيفا رح تستعرض أهم الاستراتيجيات الإسرائيلية والتكتيكات المستخدمة للحد من الحقوق الرقمية للفلسطينيين، وخلال الجلسة رح يتم طرح اقتراحات لحلول عملية لمحاربة هذا الخطاب العنصري عبر الشبكة. أما في قطاع غزة فرح يطرح المنتدى خلال جلستين مختلفتين تحديات الحقوق الرقمية في قطاع غزة، وكيف حافظت غزة على اتصالها الرقمي بالعالم
بالرغم من حصارها الفعلي. اليوم الثالث هو يوم اختتام فعاليات المنتدى، رح نقدم خلاله مجموعة من المحاضرات الرقمية اللي بقدمها مدربين متخصصين في مجالاتهم، وبإمكانكم طبعا المشاركة في المحاضرات الرقمية من خلال التسجيل المسبق عبر موقع المنتدى الإلكتروني. المحاضرة الأولى رح تكون بموضوع السلوك الرقمي، السبب الحقيقي للمخاطر، رح يقدمها البحريني محمد المسقطي. المحاضرة الثانية رح تكون بعنوان الثقافة الإعلامية والأخبار الكاذبة، ورح يقدمها المدرب محمد الشيخ يوسف. أما المحاضرة الثالثة فرح تطرح موضوع منصة سفير فلسطين، وبتقدمها المستشارة الإعلامية روان الضامن. في الختام نعلن لكم افتتاح فعاليات منتدى فلسطين الرقمي بدورته الرابعة 2020، ومنذكركم بمتابعتنا عبر البث المباشر بفيسبوك من خلال صفحة حملي أو من خلال الموقع المبين على الشاشة. شاركونا مختلف الفعاليات خلال اليوم والأيام المقبلة، وشاركونا أيضا بتعليقاتكم وأسئلتكم المختلفة، رح نكون جاهزين لنستقبلها ونتفاعل معها بما يتلائم، أملا بالنجاح في منحكم الفائدة وإثراء معلوماتكم في مجال الحقوق الرقمية على اختلاف تفاصيلها. متابعة ممتعة ومفيدة، والسلام للجميع. نرحب في هذه الجلسة بمدير تحرير منصة مسبار محمد الشيخ يوسف الذي ينضم إلينا عبر سكايب من قطر، وفارس العقادة المتحدث من شركة الفيسبوك من الإمارات والذي سينضم إلينا لاحقا في هذه الجلسة. كما أرحب بمدير مركز صدى سوشيال إياد الرفاعي، وبمنسق الأبحاث والسياسات في مركز تطوير الإعلام بجامعة بيرزيت صالح مشارقة. أهلا وسهلا بكم جميعا معنا في هذه الجلسة. أهلا وسهلا فيك. قبل الخوض بمحاور الجلسة توجهنا للشارع وسألنا الناس عن نشر الأخبار الكاذبة عبر وسائل التواصل الاجتماعي. لنتابع. طبعا انا بصراحه بنشرش ولا اي خبر الا بكون متاكد منه. طبعا بكون متاكد منه عن طريق التلفزيون او وكاله رسميه، يعني ما بنشر اي خبر شايفه من اي واحد ماشي يعني صفحه عاديه، ناس بس بدها تجيب لايكات، ناس بس بدها تنشر حالها، بدها تشهر حالها، ما الا اتاكد من الخبر بعدين بنشره. طبعا اكيد لازم، لانه مش كل إشي بنزل عمنا بكون صحيح. في ناس خلينا نيجي نحكي بمشوا ورا الاشاعات، او اي إشي بسمعوا بتحققوش منه، وهذا بدور في ناس كتير. في ناس اي إشي بتسمعه او بتشوفه ممكن انه تحكي انه صح وتمشي على حسبه، فمش كل إشي بنزل على شبكات التواصل بكون صح 100%. شهرة للصفحة انها بتجيب اخبار وان الواحد يضل يتبعها من هذا الخراف. فالواحد يعني انا كثير بدخل على الفيسبوك صراحة هذه الايام بالذات، يعني الفيسبوك لا يطاق. الأخبار اللي بتصير وبشوفها الواحد دايما كاذبة. إنه إحنا إذا نشرنا أخبار كاذبة هنعمل هلع في البلد، وأصلا البلد مش ناقصها يعني، والأخبار الكاذبة ممنوعة غير هيك، وما يعني ما في أي داعي إنهم ينزلوا أخبار كاذبة. إنه من أجهزة الأمن الفلسطينية إنه حاسبت الناس اللي بتكون ببلاغ أخبار كاذبة، لأنه هذا يعني بضر مجتمع كامل. يعني إنه لازم الواحد يتأكد يعني من الأخبار قبل نشرها، وفي جهات مختصة بتكون بنشر هاي الأشياء. والله أكيد يعني إذا كان خطأ إحنا يعني على الفيسبوك اللي هو الحالات الاجتماعية الصادقة اللي متأكد منها، وإشاعات ثانية يعني في كثير على الفيسبوك بنزلوا ما منتبعهم. لازم يكون من مصدر موثوق منا كأشخاص موجودين في الحدث نفسه، أو في أي حالة من الحالات كانت اللي هي في ظروف الحدث أو حسب شو الحدث. أهلا بكم مرة أخرى. نبدأ معك أستاذ محمد من قطر. كيف تعرف للجمهور الأخبار المضللة أو الكاذبة، ولماذا تتصاعد هذه الأخبار في ظل الأزمات حاليا؟ أهلا صباح. يعني الأخبار الكاذبة نعرفها أخبار مفكة التلاعب فيها، أو في مضمون والتلاعب في قطع عرض أخبار الإنسان كاذب. طبعا أنواع يبدو أن هنالك خللا تقنيا. أنتقل إلى الأستاذ فارس.
معنا على الهاتف السيد فارس العقاد، لريثما يتم تصحيح هذا الخطأ التقني. أستاذ فارس، بناء على رصدك ومتابعتك لمواقع التواصل الاجتماعي وخصوصا الفيسبوك، حدثنا عن آخر الأخبار الملفقة في ظل انتشار وباء كورونا في العالم، يعني ولأي مدى ترى أنها تؤثر على نشر الخوف والهلع بين المواطنين؟ اولا السلام عليكم واهلا وسهلا فيكم وشكرا على استقبالي. طبعا نحن كاداره فيسبوك بالاوضاع الاستثنائيه اللي اليوم بيواجهها العالم، التحدي اللي بنواجهه بالكورونا، بنشوف اكيد الاخبار الكاذبه بتلعب دور مضر جدا وسلبي على المنصه وعلى مستخدمين المنصه. فنحن تركيزنا الاول هو من ثلاث اجزاء: ازاله وتقليل والابلاغ عن الاخبار المزيفه. ففي عندنا فريق خارجي عن الشركه اللي نحن بنموله وبندعمه من محققين عن الاخبار، صحفيين لهم خبره عالميين ومن المنطقه، اللي بيدققوا بهذه الاخبار. فاي خبر بيتوجد على المنصه اذا المستخدم ابلغ عنه بيصير في منه تحقيق، واذا شفنا انه هذا الخبر كاذب بيتم تقليص نشر هذا الخبر بنسبه 80%، ومعاقبه الصفحه اللي ناشره هذا الخبر، معاقبه الشخص اللي ناشر هذا الخبر. يعني الوسيله الوحيده هي ابلاغ المواطنين عن هذا الخبر الخاطئ او المضلل. طبعا هلا نحن في عندنا جهود دائما بنكون فيها اللي بتكون من طرفنا بتنزيل او اي خبر نحن بنكتشفه انه كاذب او بنشوف يعني في علامه استفهام عليه، ولكن حجم المنصه وحجم التفاعل اللي عم يصير عليها بشكل عادي، وخصوصا بالاوقات الحاليه، يعني اليوم عم نشوف كون اغلب الناس معتزله في بيوتها حسب النصائح اللي عم نسمعها من الدوائر المختصه، فعم يصير في تفاعل على جميع منصات فيسبوك، كونها في فيسبوك، انستغرام او واتساب، ضخم جدا يعني خيالي. فلذلك حجم المعلومات اللي عم تتواجد على المنصه يعني تفكروا فيها كمان عالميا، يعني هذا الوباء عم يصيب العالم كله بنفس الوقت، فقدرتنا على المتابعه بتعتمد كمان على هذه الابلاغات. فنحن عم نجهز هذه الفرق اللي هي عندها استقلاليه كامله وعندها مدربه انه تقدر تدقق عن الحقائق بطريقه مو بس الكترونيه ولكن بشريه، لنضمن انه تواجد او مدققين وحذف او تقليل من نشر الاخبار الزائفه. بنفس الوقت عندنا جهود انه ندعم نشر الاخبار اللي المدققه، فعم في بيننا وبين وسائل او الاجهزه المختصه مثل وزارات الصحه ومنظمه الصحه العالميه لنشر الاخبار اللي نحن بنشوفها انه ممكن تفيد المستخدمين على المنصه. فاليوم اي شخص بيكتب او بيبحث عن كورونا، اول معلومات تتوفر له هي المعلومات اللي تتوفر من منظمه الصحه العالميه والجهات المعنيه من الدول المختصه اللي على المنصه في هذه المنطقه المعينه. جهود قدر الامكان انه نوفر اول معلومات تكون هي المعلومات الدقيقه، مشان الشخص ما يتواجه بمعلومات غير صحيحه او يقع في فخ نشر معلومات مزيفه. نعم، انتقل الى السيد اياد الرفاعي معي هنا في الاستوديو. يعني ملايين الفلسطينيين يستخدمون وسائل التواصل الاجتماعي بطرق منظمه وغير منظمه. السؤال المطروح اليوم يعني كيف يمكن ضمان الحصول على معلومات صحيحه على مواقع التواصل الاجتماعي؟ يعني لضمان الحصول على معلومات سليمه وصحيحه عبر مواقع التواصل الاجتماعي يجب على المستخدم أن يكون على درجة من الإدراك لاستقاء هذه المعلومات وهذه الأخبار من مصادرها الرسمية، إن كانت محليا أو عالميا، مثل وزارة الصحة الفلسطينية محليا، وعالميا منظمة الصحة العالمية، ووسائل الإعلام الموثوقة وذات المصداقية العالية. هذه بالدرجة الأولى التي يجب على مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي استخدامه خلال هذه المرحلة على الأقل، لأننا نحن نتعامل يعني مع وضع حساس، وضع غير طبيعي، وانعكس هذا الوضع على منصات التواصل الاجتماعي بشكل عام وعلى الفضاء الرقمي ككل.
في ظل انتشار هذه الأخبار الكاذبة والمضللة على مواقع التواصل الاجتماعي، ما أهمية تأسيس صفحات لتراقب على هذه الأخطاء وتنشرها للرأي العام حتى يتعظوا من هذه الأخطاء؟ يعني أهمية وجود جسم أو مبادرة أو قبل مختصين طبعا من قبل مختصين لمراقبة أداء الإعلام أو أداء تداول المعلومات عبر مواقع التواصل الاجتماعي هو ضرورة في الوضع الطبيعي. فإذا كنا أصلا في وضع طوارئ ووضع غير طبيعي فتصبح هذه الضرورة مضاعفة. لذلك يعني منذ اللحظات والأيام الأولى لانتشار وباء كورونا قمنا في مركز صدى سوشيال وبالتعاون مع مبادرة تيقن للتحقق من الأخبار الكاذبة في فلسطين وعلى اتصال يعني مع فيسبوك أيضا قمنا بإطلاق حملة لمحاربة الإشاعات التي في المرحلة الأولى كانت تطلق بشكل عالمي حول فيروس كورونا، وكانت هناك يعني معلومات خاطئة ومغلوطة وغير صحيحة تماما حول هذا الفيروس. زادت يعني وتيرة الأحداث مع اكتشاف أولى الحالات في فلسطين، ووجدنا أن الضرورة هذه يعني فعلا تضاعفت، وهناك تداول كبير لبعض الإشاعات في المجتمع الفلسطيني. يعني خلال الأسابيع الماضية وحتى اليوم قمنا برصد قرابة 120 إشاعة تم تداولها عبر منصات التواصل الاجتماعي في فلسطين حول يعني فيروس كورونا والحالة الصحية العامة التي تحيط بالمجتمع الفلسطيني. وتناقل يعني هذه الإشاعات عبر مواقع التواصل الاجتماعي دفعنا لإجراء يعني استبيان بسيط لاستطلاع آراء مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي في فلسطين. وجدنا يعني بالدرجة الأولى أن قرابة 58% من مستخدمي الإنترنت في فلسطين يستخدمون فيسبوك كأداة أولى للوصول للأخبار. وبالدرجة الثانية كان تطبيق واتساب. وعند سؤالهم عن آلية التأكد من هذه المعلومات وهذه الأخبار التي يعني يتابعونها على هذه المنصات، وجدنا يعني أنهم يزعمون أو يرون أن فيسبوك هو المنصة الأكبر بنسبة 75% لتداول هذه الإشاعات، وهم يجدون الإشاعات يعني بشكل أكبر على منصة فيسبوك. وأيضا وجدنا في هذا الاستطلاع أن قرابة 58% من المستخدمين يقومون بتنبيه أهلهم وذويهم وأصدقائهم من الأخبار الكاذبة. يعني هاي درجة الوعي أيضا يمكن استثمارها والبناء عليها من خلال المختصين بنشر الإشاعات وتحذير مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي والفضاء الرقمي ككل من تداولها. أستاذ صالح، المواطن يبحث اليوم عن السرعة في الخبر. ما المطلوب اليوم من الصحفيين أو من نشطاء مواقع التواصل الاجتماعي؟ كيف سيوازنون بين السرعة والدقة؟ وإحنا أمام تطور كبير في الرسالة الإعلامية. قديما كان اسمها مثلا الجريدة الورقية أو ساعة البث أو الموجة المفتوحة على التلفزيون. حاليا نحن أمام كتلة ضخمة من المعلومات اسمها مضمون أنتجه مستخدمون. أمام هذا الواقع أنت الصحفيون رفعوا درجة السرعة لتقديم أو للتنافس على نقل المعلومات بشكل عالي، وبالتالي قد يضطرون إلى إنتاج المعلومة في أسرع وقت ممكن، ولكن هذا انعكس على مصداقية هذه المعلومة وأسس لبعض الإشكاليات في هذه المعلومة، حيث أن الكثير من هذه المعلومات تقع في الخطأ، وكثير من هذه المعلومات أيضا تؤدي إلى خلل في الممارسات الصحفية المهنية وتؤدي إلى انتهاك لمدونات السلوك والأخلاقيات توصيل المعلومة. ضخ أي معلومة حاليا قد يؤدي إلى الاتجار بأحزان الناس أو بأفراحهم أو بمعلوماتهم، وقد يؤدي إلى صدمات في مجتمع تلقي المعلومات. من حوالي 5 سنوات كل وسائل الإعلام بدأت تتنبه لذلك، لكن للأسف كتلة المضمون الذي ينتجه مستخدمون الذي بات مسيطرا في السنوات الأخيرة صارت أكبر من المؤسسات الصحفية وأكبر من الصحفيين، وصعبت على كل العاملين في التحقق إمكانية تمرير معلومات سليمة للجمهور. لكن هذا يجب أن لا يلغي لدينا المشاريع والأفكار والتي تؤدي إلى تصفية المعلومات وإعادة إنتاجها بشكل سليم بعيدا عن
قصة السرعة والسبق الصحفي، لأنه السبق الصحفي قد يؤدي إلى صدمة لدى الجمهور. نعم. وقد ينتهي. ولكن السبق الصحفي غريزة لدى الصحفيين، يتسابقون على نشر المعلومات للتميز، وهذا ما تعلموه في الجامعات والمعاهد. لكن مش كل الرسالة الإعلامية سبق صحفي. السبق الصحفي الذي قد يؤدي إلى إشكالية مع الجمهور يجب أن لا يذهب إليه الصحفيون. بالعكس، يمكن أن تكون التوعية وتمرير الآراء والمعلومات والمواقف أهم من السبق الصحفي الذي قد يؤدي إلى إشكال مع الجمهور. نعم، أعود مرة أخرى إلى السيد محمد عبر سكايب من قطر. لماذا تتصاعد في مرحلة الأزمات يعني الأخبار الكاذبة والمضللة برأيك؟ اهلا عزيزي، بتمنى الصوت يكون افضل. نعم تفضل. طيب، في مرحله الازمات بيكون في ضخ كبير من المحتوى زي ما حكى الاستاذ صالح. المحتوى هذا بيحتمل الدقه وبيحتمل الخطا، ولكن درجه الخطا بتكون كتير عاليه كمان فيه. هون لأنه المستخدمين اللي بينشئوا المحتوى فبيتسابقوا على نشر معلومات أو نشر بسرعة ما، مع وجود أي ترند. طبعا على هامش هذا الترند، ويمكن أحيانا مش هامشه، يعني في وسط هذا الترند بيكون بشكل أساسي فيه وجود أخبار كاذبة كثيرة. هون بحب أحكي دائما عن إيش بنسميه التربية الإعلامية. التربية الإعلامية وهي اللي حكى عنها زملائي في الاستوديو طبعا، إنه فكرة نشوء عند الناس القليل من التفكير النقدي لهذه الأخبار، ونشوء فهم لمعنى الأخبار الكاذبة صار بيساهم كتير في مهمتنا طبعا في مكافحة هاي الأخبار الكاذبة. طبعا لا ينفي هذا أن وجودها واستمرارها، ولكن صرنا بنلاقي كتير في أخبار منشورة الناس بتسأل أسئلة بتدل على ثقافتهم اتجاه هذا الموضوع. أسئلة من نوع أنه شو هو مصدرك، أسئلة من نوع من كيف جبت هذا الخبر. إنه في ناس بترد إنه بتعلق إنه هذا الخبر مش صحيح. فواضح إنه في نشوء ما لهاي الثقافة عند الجمهور. نعم، نلاحظ أن هذه الأخبار المضللة تنتشر بطريقة أسرع عن غيرها، يعني من غيرها هناك مشاركات وتفاعلات بمئات الآلاف في بعض الأحيان وربما أكثر. السؤال، هل هناك من يغذيها بطريقة يعني من الطرق؟ أكبر مغذي للأخبار الكاذبة هو العاطفة. ملاحظتنا على الأخبار الكاذبة أنه هي دائما بتشتغل على عاطفة الجمهور، أشياء ايموشنال بتعزز عند الجمهور شيء له علاقة بالهوية أو له علاقة بالمفاجأة. مثلا مع ظهور فيروس كورونا وانتشاره كوباء عالمي بدأت تخرج أخبار كاذبة من نوع مثلا انه رئيس الصين يطلب يعتذر من المسلمين او يطلب الدعاء لهم. الصينيون يعتذرون من المسلمين ومن المسلمين في الصين وكذا، ويطلبون. قبل حتى اغلاق مثلا الحرم المكي انتشر صور للحرم المكي وهو فارغ، وكانت عبارة عن مجسمات، وكانت تشتغل على برضه عاطفة الجمهور. بشكل أساسي هذا صحيح، لأننا حاليا نشهد تصاعد هائل في عدد الترندات التي تتحدث عن اكتشاف علاج لفيروس كورونا وغيرها من الأخبار غير الدقيقة. ما أهمية هذه الثقافة الإعلامية في ظل انتشار الأخبار الكاذبة برأيك؟ أهميتها هي أنه وجود نقد أو وجود تفكير نقدي موجود عند الجمهور وعند المستهلك. الجمهور الآن هو مستهلك ومنتج للمحتوى. وجود هاي الثقافة الإعلامية أو التربية الإعلامية بتخلق عنده هاجس نقدي تجاه هاي المعلومات، سواء اللي بيستهلكها أو اللي بينتجها. فممكن هذا يقلل الضرر من هاي المعلومات. وبالتالي ما هو دور منصة مسبار في التحقق من هذه الأخبار حاليا؟ بشكل أساسي مسبار هو منصة عربية لمكافحة الأخبار الكاذبة في الفضاء العمومي. إحنا دورنا الأساسي دائما بنحكي مش إنه نكذب الأخبار كلها بشكل مطلق، دورنا الأساسي هو تعزيز التفكير النقدي عند المستخدمين وإخبارهم بشكل أساسي أنه هناك أخبار كاذبة، وأنه
ليس كل ما ينشر هو صادق، وليس كل ما ينشر معناه أنه هو خبر حقيقي. مجرد نشر الشيء لا يعني أنه هو خبر. وجود الشيء على الواتساب، على فيسبوك، أو حتى على موقع رسمي أو على موقع يعني أساسي، هذا لا يعني أنه هو هذا الخبر صحيح. فإحنا بنحاول نعزز هاي الثقافة وهاي التربية الإعلامية عند الجمهور من خلال منصة مسبار، ومن خلال أنه القول بأنه دائما هناك أخبار كاذبة موجودة ولازم التعامل معها بحذر. نعم، أنتقل للسيد فارس العقاد من الإمارات. كيف يمكن لإدارة الفيسبوك حاليا أن تعمل على إزالة المحتوى الكاذب والمضلل؟ طبعا يعني نحن هلا جهودنا بمحاوله الازاله مثل ما تفضلت بالتعاون مع زملائنا واصدقائنا مثل صدى وغيرهم من المحررين اللي موجودين بالمنطقه، ودعمنا كمان المادي والتكنولوجي لمدققين كمان من الخارج. نحن اليوم نوفر تدقيق باللغه العربيه، الانجليزيه والفرنسيه بالشرق الاوسط، وأعلنا عن منحة ب$1,000,000 كمان لدعم هذه المدققين اللي موجودين اليوم بالمنطقة. بس بنفس الوقت هو مو بس فكرة التدقيق، هي نوع كمان من التوعية للمستخدمين مثل ما تفضل الزميل، إنه كيف إن نحن نوعي المستخدمين إنه وين ينظروا أي مواقع موثقة لازم هي تكون المرجع الأساسي لهم من ناحية التحقق من صدق الخبر، كيف ينظروا للخبر بطريقة اكتشافية، يدققوا من معالم معينة ممكن تدل على مصداقية الخبر، وبنفس الوقت كمان في نوع من الثقافة والبروتوكول بالتعامل مع المنصة. يعني مو أي خبر بيوصلك بتوسعه. يعني نحن أخذنا بعض الإجراءات مثلا على الواتساب. في كثير مستخدمين لاحظوا انه اليوم ما بنخلي الشخص يوزع الخبر لاكثر من 5 أشخاص بنشره واحده. هاي جزء منها كان معتمد على فيدباك او اجانا من المستخدمين انه نحاول نقلص من قدره الناس على نشر اي خبر بيجيلهم لاكبر عدد ممكن من الناس. ولكن بنهايه النهار نحن بنعتمد هي شراكه بين المنصه اللي هي بتوفر الاليات للنشر والمستخدمين اللي هم بنهايه النهار نحن بنعتبرهم الناشرين على هذه المنصه. ف ترجع لقصه توعيه وتكنولوجيا بنفس الوقت. لو تحدثنا عن ازاله بعض الاخبار المضلله او الكاذبه، لعل السؤال الاهم كيف تضمن فيسبوك ان هذه الازاله يعني لا تؤثر او لا تكون على حساب حريه الراي والتعبير؟ اكيد، وهذا سؤال جدا مهم وموازنه اكيد نحن حريصين على المتابعه فيها. فدائما بنحاول قدر الامكان انه يكون التحرر عن الخبر من جهه مستقله وجهه حياديه مثل AFP او صدى او فتبينوا الشركه اللي عم نتعامل معها هلا قريبا اعلنا عنها. وبنفس الوقت احيانا بصير في اغلاط، يعني احيانا حجم المعلومات اللي نحن عم نديرها بيسبب انه احيانا نحن ممكن نغلط. ففي آلية معينة إنه الشخص ممكن يستأنف أي قرار اتخذه فيسبوك وبننظر فيه مرة ثانية لإعادة نشره إذا اكتشفنا أنه قمنا بهذا القرار بشكل خاطئ. الدعم الثاني اللي عم نقوم فيه اللي عم نشوفه أحيانا من بعض الحكومات هي عدم نشر أو عدم الشفافية في بعض المعلومات اللي إلها علاقة بالكورونا بشكل خاص. فنحن عم نحاول قدر الامكان كمان ندعم المنظمات الدوليه او المنظمات المحليه اللي لها مصداقيه كمان بزياده التوعيه وزياده الشفافيه اللي ممكن تتواجد للمستخدمين. نعم، أعود مرة أخرى إلى الاستوديو مع السيد إياد. يعني في حال رفض الجهات الرسمية التعقيب على هذه الأخبار المضللة والكاذبة، ماذا يمكن للصحفي أن يفعل في هذه الحالة؟ وهذا يعني منتشر في كثير من المجتمعات من ضمنها مجتمعنا. صحيح، يعني نحن نتحدث عن وضع غير طبيعي ونتحدث عن فيروس يمس بالحياة الشخصية لكل فرد من أفراد المجتمع، ويمس بالسلامة الشخصية والصحية، ويهدد حياة البشر يعني بشكل عام. لذلك أتصور أن دور الإعلامي أو الصحفي لم يعد محصورا فقط على السبق الصحفي أو على تغطية موضوع معين أو على نشر معلومة معينة.
هناك يعني دور إنساني ودور مسؤول ودور جدا كبير يقع على عاتق الصحفي. إن لم يستطع الصحفي الحصول على معلومة ما من مصادرها الرسمية، فالأفضل يعني الانتظار في ظل هذه الظروف المعقدة. الأفضل الانتظار قبل النشر أو توضيح المصادر ونسب المعلومات إلى مصادرها التي يعني هي أساس هذه المعلومة، أو التي يعني استقاها الصحفي، استقى هذه المعلومات من هذه المصادر. لأنه يعني أيضا ضمن عملنا ومواكبتنا لمحاربة الأخبار الكاذبة والإشاعات، وجدنا أن الناس تميل فعلا لتصديق الأخبار المغلوطة أو الأخبار الزائفة بشكل أكبر، وتداول هذه الأخبار وهذه المعلومات يكون بشكل أكبر. وأيضا هناك يعني لا أريد حصر فقط هذه المسؤولية على عاتق الصحفي، يعني مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي بشكل عام. وضمن الاستطلاعات التي قمنا بإجرائها وجدنا أن قرابة 38% من مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي يتجاهلون الأخبار الكاذبة عندما يمرون عليها وهم يعلمون أنها أخبار كاذبة. هناك يعني مسؤولية على عاتق المستخدم. يعني منصات التواصل الاجتماعي وفرت آليات وطرق للإبلاغ عن هذه الأخبار الكاذبة. يتوجب على المستخدم يعني عدم تجاهل هذه المعلومات والمرور عنها مرور الكرام. يجب أن يكون هناك دور ومسؤولية على المستخدم بالتبليغ والإبلاغ عن هذه الأخبار على أنها أخبار زائفة، بالإضافة للدور التكاملي التي تقوم به يعني المنصات أو المبادرات المختصة بمحاربة هذه الأخبار الزائفة، وهي عادة يعني تقوم بشكل دوري بتحديث قوائم المعلومات المؤكدة لديها وضحض أي إشاعات أو أخبار زائفة يتم تداولها في ذلك الوقت. أستاذ صالح، لو اكتشف الصحفي خبرا زائفا أو مضللا على وسائل التواصل الاجتماعي، برأيك ما الذي يجب من المفترض عليه أن يقوم هذا الصحفي لمواجهة هذا الموضوع بشكل سريع؟ هذا معروف تاريخيا في مهنة الصحافة، حق التنويه وحق تصحيح المعلومات واجب على كل صحفي وصحفية. وإضافة إلى فكرة التحقق، بالعكس الصحفيين في السنوات الأخيرة وتحديدا مع موجات الربيع العربي ظهر التحقق كأداة رئيسية ومهارة رئيسية في عملهم. وأنا أريد أن أذكر في هذه الجلسة إنه التحقق بدأ داخل مؤسسات وسائل الإعلام عبر إقامة مجموعات بين الصحفيين أنفسهم للتحقق من المعلومات. في تحقق تقليدي وكلاسيكي أخذناه أيام بكالوريوس الجامعة، أن تتصل على مصدر المعلومة وتؤكدها. حديثا مع ظهور وسائل التواصل الاجتماعي والصحافة الإلكترونية، يؤسس الصحفيون ما بات يعرف بالتحقق المغلق، وهو تأسيس مجموعات للتأكد من المعلومات بين بعضهم البعض. ولكن هاي التجربة مع انتشارها في مصر وفي سوريا وفي تونس وتزامنا مع موجات الربيع العربي حملت بعض السلبيات، إنه الصحفيين يذهبون إلى هذه المجموعات بناء على انتماء سياسي، وبالتالي حتى عملية التحقق تأخذ اللون المؤسساتي أو اللون السياسي. في نوع آخر من التحقق هو التحقق المفتوح، الذي يقوم فيه الصحفيون والنشطاء بإلقاء المعلومة في سلة المحتوى الكبير على وسائل التواصل الاجتماعي ويسألون عنها. وهي إلى حد ما أثبتت نجاعة وإيجابية، أنه يتدخل عدد كبير من أصحابين الحسابات وأصحابين المسؤوليات والمؤثرين لتصحيح وتدقيق هذه المعلومات. ولكن مرة أخرى كان لهذا النوع من التحقق بعض السلبيات، بأنه رفع وتيرة انتشار المعلومات الخاطئة، بمعنى أنك تسأل عن صحة معلومة وأثناء ذلك، أثناء مرور 30 دقيقة الأولى من سؤالك عن صحة المعلومة، ينتشر الخبر بشكل أكبر. ثالثا إجا التحقق الثالث اللي من خلال التطبيقات، اللي هو من خلال التربية الإعلامية التي تحدث عنها زميلنا محمد، اللي هو تعليم المواطنين والمؤثرين وأصحابين الحسابات مجموعة من المهارات الرقمية التي يمكن فيها التحقق من المعلومة. جوجل أدخلت إمكانية التحقق من الصورة، اليوتيوب أيضا أعطاك أكثر من مهارة بالإمكان أن تحقق فيها من الفيديو. أيضا مؤسسات الجامعية والكليات والدراسات والأبحاث تركت أو
بدأت تصدر مجموعة من التوصيات والأبحاث والدراسات التي رفعت من مستوى ملاحقة المحتوى الإلكتروني ومساءلته حتى نثبت صحة المضامين داخله. نعم، انتقل إلى الأستاذ محمد. ألا تعتقد أنه من الضروري نشر الثقافة الإعلامية في تداول الصور والفيديوهات تحديدا على الناشطين ومستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي أيضا، وخصوصا إذا كانت تحمل في طياتها انتهاكا للحق في الخصوصية؟ يعني بالتأكيد هو انتهاك الحق في الخصوصية. طبعا هذا شيء أساسي في أخلاقيات العمل. يعني لا يجوز يعني انه يتم تداول مثلا صور او فيديوهات خاصه بطريقه ما، وهذا احنا بناخده بعين الاعتبار طبعا في عمليه التحقق. ولكن ثقافه انه التحقق من الفيديوهات والصور زي ما تفضل الاستاذ صالح صارت موجوده الان، وهاي المهارات صارت متاحه ومفتوحه للجميع وسهله الامتلاك. يعني مش شيء صعب ابدا. بالنسبة لنا احنا بنشتغل على التحقق المفتوح بشكل اساسي. التحقق المفتوح من المصادر الموجودة لنا في الفيديوز والصور وهاي الداتا اللي كتير كبيرة موجودة، بنقدر نوصل من خلالها للحلقات الأولى من انتشار الخبر. بنعمل يعني كمان في إشي يمكن هو جزء من الواجب اللي على النشطاء أو الصحفيين كذا، هو أنه إحنا بنعمل موجة معاكسة للخبر. بمعنى أنه الخبر زي ما حكى الأستاذ صالح أنه في بدايته في أول 30 دقيقة بينتشر فايرال صحيح، ولكن إحنا بنحاول نعمل موجة معاكسة من خلال الكوميونتي اللي موجود عندنا. إحنا قاعدين بنبنيه، بنغذيهم بالحقيقة بعد ما نطلعها، وهدول بيصيروا ينشروا هاي الحقيقة كموجة معاكسة للموجة الكاذبة اللي كانت في الأول، وبنحطها في تعليقات وبنبعتها للجروبات اللي انبعت عليها الخبر الكاذب. بنحاول بقدر الإمكان إنه نعكس هاي الموجة بحيث إنه نصحح بقدر الإمكان، ونحاول نعمل يعني ريتش عكسي للحقيقة. نعم أستاذ فارس، أنتقل إليك. ما هي الإجراءات التي تتبعها شركة فيسبوك في حال وجود مستغلين للحالة الطارئة للصحة العامة بما يخص المحتوى الكاذب الذي يعني يروج للمنتجات أو الأدوية للعلاج من كورونا؟ نحن هلا قمنا باجراءات صارمه ضد اي شخص بيروج باي سلع من نوع للترويج او لخلق الحلع بالسوق. اي اخبار زائفه من ناحيه انه هذا العلاج للكورونا او يتوفر مثلا اقنعه باسعار مبالغ فيها، او اي ترويج لاي نوع من الامور اللي غير معتمده من منظمه الصحه العالميه، هي تزال بشكل كامل من هذه المنصه، ولا يسمح لاي اعلان انه يتواجد على المنصه بينشر اي نوع من هذه المعلومات. نعم، أنتقل إليك إياد في الاستوديو. أنت كشاب ماذا تنصح كل الشباب الفلسطينيين الذين يستخدمون وسائل التواصل الاجتماعي بشكل يومي؟ ماذا تقول لهم؟ يعني في ظل هذه الظروف أنصح مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي بالتريث قبل مشاركة أي معلومات أو أي أخبار تصلهم. وفقا لاستطلاعاتنا 44% من مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي يزورون صفحة وزارة الصحة الفلسطينية يوميا للتأكد من الأخبار والمعلومات المتعلقة بانتشار فيروس كورونا، وهذا يضع يعني مسؤولية أيضا مضاعفة على عاتق وزارة الصحة أن تقوم بتغذية صفحاتها عبر منصات التواصل الاجتماعي بشكل سريع ودوري بالمعلومات الصحيحة، وضحض أي أخبار زائفة أو إشاعات عبر صفحتها الرسمية على مواقع التواصل الاجتماعي، لأنها يعني وعلى ما يبدو وبلغة الأرقام أنها المصدر الأول للتحقق من أي أخبار متعلقة بهذا الفيروس. هذا من ناحية. من ناحية ثانية أنصح مستخدمي مواقع التواصل الاجتماعي بعدم التردد بالإبلاغ عن أي أخبار زائفة يكونون على يقين وتأكد من أنها ذات دلالات كاذبة أو
مغلوطة أو تستغل حاجات المستخدمين في ظل هذا الفيروس للترويج لمنتجات أو لخدمات ذات علاقة. فبالتالي هناك يعني مسؤولية موزعة على الصحفيين، على المستخدمين العاديين، وأيضا على جهات الاختصاص الطبية مثل وزارة الصحة. أستاذ صالح، هنالك خلط كبير على وسائل التواصل الاجتماعي بين المعلومة والرأي. حدثنا عن هذا الموضوع. هو تاريخيا من أيام الجامعة يقولون أنه المعلومة يجب أن تكون قبل الرأي، وإذا حدث العكس على الأغلب أنه الرأي هون ينكسر، لأنه يصبح رأيا مبني على معلومات مغلوطة. أنا برأيي هاي الجملة المعلومة قبل الرأي يجب أن تكون شعار كبير الآن في ظل مواجهة العالم لفيروس كورونا، لأنه الرأي مرتبك وخائف وانفعالي وعاطفي. إذا لم يكن الرأي مبنيا على معلومة برأيي يخسر صاحب الرسالة هذا الموقف. بس كمان عودة على موضوع التحقق، أنا أحب أن أضيف إلى ما تفضل به إياد ومحمد، إنه هذا الموضوع من الممتاز إنه مركز حملي دخل في جلسته التأسيسية للمؤتمر، لأنه بالفعل مجتمع المعلومات الفلسطيني والعالمي في هذه الأيام بحاجة إلى تحقق عالي. بس أيضا إحنا نريد أن ننبه إلى أنه هاي مسؤوليات مؤسساتية، بمعنى على وسائل الإعلام أن تدخل أيضا في هذا الموضوع. الصحف والمواقع الإلكترونية والإذاعات والتلفزيونات يجب أن تدخل وتقول كلمتها في هذا الموضوع. أيضا هناك تعويل على المؤسسات وعلى المبادرات مثل مبادرة زميلنا محمد كي تصحح المعلومات في المجتمعات. بس أيضا هناك تعويل كبير على أصحاب الحسابات في وسائل التواصل الاجتماعي. عليهم أن يتأكدوا من مصادر المعلومات، وعليهم أن يراعوا أخلاقيات حتى التحقق، لأنه حتى التحقق عملية صحفية بحاجة إلى أخلاقيات. نعم. إذا رميت السؤال بسرعة على مواقع التواصل الاجتماعي لتسأل عن حادث سير أو عن وفاة أو حادث هنا، أنت تربك الناس أكثر مما تتحقق في المعلومات. صالح، لدينا مشاركة على وسائل التواصل الاجتماعي. المواطنة مجد حثناوي تقول: كيف يمكن أن يكون في دور للجهات الرسمية بضبط الإشاعات، خاصة أن وسائل التواصل الاجتماعي لا يمكن ضبطها؟ هو أنا في أكثر من مدخل لضبط المعلومات. أنا يعني لا أحب تدخل الجهات الرسمية لضبط المعلومات، لأنه سيقيد حرية الرأي الخوف أنه الجهات الرسمية دائما تدخل بذهنية القوانين. الأفضل الارتهان إلى التكتيكات والممارسات التي يقوم بها الناس. أنا برأيي لأنه التواصل الاجتماعي اختراع قدمته البشرية، هو يدير نفسه بنفسه، والأفضل إدخال مبادرات من الأفراد ومن الشرائح غير المؤسساتية، لأنه المؤسسات على طريقة باراك أوباما وترامب وزعماء العالم يدخلون بقوانين لمكافحة الجرائم الإلكترونية، وهي القوانين على الأغلب تكون صادمة ولا تحل الأزمة على المدى البعيد. الرهان الأساسي أنا برأيي على تربية إعلامية سليمة لأصحاب الحسابات وللمستخدمين، تؤدي لاحقا إلى جو من المعلومات أو تدفق من المعلومات سليم ومتعافي. نعم، عبر تعليم هؤلاء الناس، عبر تعليم هؤلاء المستخدمين مهارات قادمة من غرف الأخبار ومن تخصص الصحافة والإعلام. الصحافة والإعلام هي الحقل الإنساني الذي تأسس لتداول المعلومات، وراكم خلال العقود الماضية مجموعة من مدونات السلوك والأخلاقيات التي قد تحمي الحقل ومعلوماته. وعشان هيك أنا بقول إنه أنا برأيي مبادرات الشباب ومبادرات النشطاء الاجتماعيين، مبادرات الأفراد على وسائل التواصل الاجتماعي أهم من تدخل الحكومات والمؤسسات الكبيرة لضبط تصحيح المعلومات. نعم، أعود إليك سيد محمد. ماذا تنصح كل شاب فلسطيني يستخدم وسائل التواصل الاجتماعي بشكل يومي؟ يعني بالتأكيد التأني دائما، يعني التأني هو شيء حميد. يعني أول إشي لازم نعمله إنه ننتظر قليلا على المعلومة قبل ما نشيرها، وطبعا نفرق ما بين المعلومة والرأي، هذا إشي كتير أساسي في النشر. بالإضافة إلى متابعة الحسابات فيما يخص مثلا حالة زي حالة وباء كورونا، بدنا نتابع الحسابات الرسمية أو الموثوقة أو اللي بتنشر الأخبار بعيدا عن الحسابات العامة. بالإضافة لأنه يكون في لهم دور فعال في تكذيب الأخبار الكاذبة لما يشوفوها، بمعنى زي ما حكيت سابقا إنه إذا مر عليك خبر كاذب
علق على هذا الخبر، ما تنشره بس علق عليه واحكي انه هذا الخبر كاذب اذا عندك بتمتلك الحقيقه انت او المعلومه الحقيقيه. اذا ما عندك ابعته للناس بتتقصى الحقائق او بتتحقق زي تيقن زي مسبار. نعم. ايا يكن اللي كنت انت قريب منهم، وحاول انه تشارك في او يكون في لك دور فعال في تكذيب هاي الاخبار. سيد فارس، ماذا عن إدارة فيسبوك؟ ماذا تقول لكل مستخدم للفيسبوك حول الأخبار الكاذبة والإشاعات، يعني بشكل مختصر لو سمحت؟ يعني مثل ما تفضلوا كل زملائي اليوم، اظن التروي بالاخبار، اظن التواصل الاجتماعي اليوم والمنصه بتوفر اليه رائعه للتواصل مع المجتمع والتفاعل مع الاحداث، وخصوصا بالاوقات الاستثنائيه اللي عم نمر فيها اليوم، اللي محصورين اغلبنا بمنازلنا ومضطرين نتفاعل بطريقه الكترونيه. تتصور المنصه بتوفر طرق جدا ايجابيه، وكونه عن حسن نيه وعن سوء نيه احيانا في نسبه معينه من الاخبار ممكن تنتشر تكون زائفه، بس نحن بتمنى انه الاشخاص يكون يتحملوا المسؤوليه معنا بالتاكد من الاخبار والتعاون مع الاليات اللي نحن بنوفرها للتصديق عن الاخبار قبل ما يتم اي نوع من النشر او التبشير باي نوع من المعلومات اللي بيشوفوها على المنصه. نعم، يعني انتهى وقت هذه الجلسة، نلتقي بكم في الجلسة الثانية ولكن بعد فاصل قصير. أشكر جميع من شاركنا في هذه الحلقة وإلى اللقاء.